كان في ست طيبة عايشة في هدوء وسعادة مع جوزها وعيالها، وفجأة في يوم من الأيام جوزها توفى وبقت لوحدها شايلة مسؤولية العيال ومش عارفة تعمل إيه. راحت لواحد من أهل القرية، راجل معروف إنه صالح، وقالت له ساعدني أنا وعيالي، إحنا محتاجين حد يقف جنبنا. بس للأسف الراجل رفض ومرضيش يساعدها. وهي ماشية مكسورة الخاطر شافها راجل يهودي بسيط قلبه طيب، سألها مالك، فحكت له اللي حصل. قال لها أنا راجل على قدي، بس لو تحبي تيجي تعيشي معايا انتي وعيالك، ناكل لقمة واحدة ونعيش سوا أنا ومراتي وعيالي. وافقت الست وعاشت عنده هي وعيالها، وكان بيعاملهم بكل رحمة وطيبة. في يوم من الأيام الراجل الصالح اللي رفض يساعدها شاف في المنام إنه في الجنة، وشاف قصر كبير جدا جماله مش طبيعي. فسأل القصر ده ليا؟ اتقال له لعبد فلان، وذكروا اسم الراجل اليهودي. صحى من النوم وهو مذهول، ازاي الراجل ده يكون له قصر في الجنة؟ راح يجري عليه ولقى الست الأرملة وعيالها عايشين معاه. الراجل اليهودي بصله وقال دلوقتي جاي تاخدهم؟ انت عاوز تاخد مني القصر اللي في الجنة؟ وقال له ساعتها الراجل الصالح قاله بس انت مش مسلم. فالراجل رد عليه بكل يقين أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.